هلو بنات، ارواحوا معايا نوريكم واش شريت من cosmétiques. تبعوا la vidéo حتى la fin، ما تراطيو حتى حاجه. Alors البنات، شريت le shampoing et le après-shampoing تاع Luxcare. هذا ينحي l'illimité le sel et le chlore، ينحي الملح والكلور من الشعر. تانيت l'après-shampoing تاعو sans sulfate. ريحته هايلة بزاف البنات، ريحه الياسمين مع le miel، surtout اللي يروحوا بزاف la piscine et tout، هذا يولمهم بزاف. شريتهم للزوج 60 mille. تاني شريت هذا صابون زاير، هذا jamais ما سييتو، mais بزاف هضروا عليه، قالوا مليح بزاف. سياتو تقول لي وتقول لنا شنو هي الاستعمالات تاعو باش نستفادو كاع. هذا شريتو 25 mille. وتانيت هذا الصابون تاع de chèvre، هذا صابون ماعز، هذا بزاف هضروا عليه وقال لك يصفي البشرة وينقيها وينحيها ثانيك الحبوب. سياتو ثاني تقول لنا est-ce que خرج عليها ولا لا لا. هذا شريتو 25 mille. Alors البنات، pour l'hydratation ولا pour باش تنحي ريحه العرق، شريت هاد la crème. هذه حاجة جديدة عجبتني بزاف، جاية une crème دير comme un stick، شابه بزاف، نيك ريحتها تاع الخيار تاع cucumber، هايلة وماشي غالية بزاف، شريتها 50 mille. يعني جبت معاها la crème hydratante Luxcare، crème ترطيب اليدين، ال prix تاعها 35 mille. جبت هذه la marque coréenne تاع Cosrx، جبت le toner تاعو وثاني جبت la crème hydratante، هذه جاية مستخلصه من الحلزون، هذه شريتها 3800، هذه شريتها 3000 دينار. بنات، جبت هذو les deux vernis، واحد في ال grenat وواحد في الموف، الواحد فيهم شريتو 25 mille. Le coton disque هذا باش نديماكيو به et tout، شريتو 25 mille. في la fin البنات، متنساوش تخلوا لي un petit like، petit comment، وتقولوا لنا شكون اللي سيات فيكم هذو les produits. بقاو على خير البنات.